وراك مشوية ولا كفتة مشوية؟ تعالوا حبايب قلبي أقول لكم الحكاية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعين الغاليين حبايب قلبي، يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل إيه؟ هنعمل تتبيلة حلوة كده للوراك ونشويها، ويعني موضوعنا النهاردة الوراك المشوية بتتبيلة حلوة قوي. أنا عندي هنا يعني ما ترتبطيش بعدد العدد اللي انت عايزاه من الوراك او الدبابيس. انا حتى بعد كده هقطع الوراك دي، اخلي الدبابيس لوحدها والصفح لوحدها. يعني انت لو عايزه تعمليها وراك على بعضها اعمليها، عايزه تعمليها دبابيس بس اعمليها، الصفح بس اعمليها، كله مع بعضه براحتك خالص. النهارده هنعمل ايه؟ هنعمل تتبيله حلوه قوي لشوي الوراك. انا جبت كده عندي 5 وراك حجمهم كبار زي ما انتم شايفين كده. غسلتهم حلو طبعا ونقعتهم في ميه وملح وطحينه، وكنت دعكاهم الاول بدقيق وملح. بصي لما تنزلي اي زملقه كده بتبقى تحت الجلد، وتدخلي ايديكي تحت الجلد وتنضفي، يعني النظافه دي حاجه مهمه قوي. كمان بتعصري معاهم عصره ليمونه مع الشطفه بالطحينه والليمون والميه، عشان ما تخليش اي ريحه زفاره خالص في الوراك. بعد كده اشطفوهم بميه ساعه بقى، بميه كده من الحنفيه وخلاص. حطوهم يصفوا كده في المصفى. بعد كده هنقطعهم، نعمل لهم تشريحه كده تحت الجلد زي ما انتم شفتوا، ونركنهم على جنب ونعمل التتبيله عندي ايه؟ عندي هنا الطماطم دي عشان صغيرة، أنا واخدة 3 4 كده حجمهم صغير، وبصلتين حلوين كده متوسطين، وعصرة نص ليمونة هناخد منها عصرة، ومعلقة توم. ده توم مطحون، دي آخر حتة توم عندي من تفريز التوم السنة اللي فاتت. إن شاء الله لما أصور لكم الفيديو الجديد بتاع تفريز التوم شوفوا طريقتي، بيقعد معايا أبيض وزي الفل، لونه ما بيغيرش وريحته ما بتغيرش من السنة للسنة. دي كانت آخر معلقة توم زي ما قلت لكم. ما عندكيش توم مفرز، حطي حوالي 3 4 فصوص توم. المهم حطيناهم في الكبه، نزلنا عليهم بمعلقه فلفل اسود ومعلقه بابريكا، واللي انتوا شايفينه دوت ده صوص تتبيله شوي انا كنت جايباه جاهز وخلص. وبعدين عملت انا تتبيله الشوي وحطيتها في الازازه. انتوا عارفين احنا بنرميش حاجه. هبقى اقول لكم على مكوناته. وكمان حطيت معلقه صويا صوص، وحطيت كمان معلقه من المستردة. الحاجات دي يا جماعه بتدي طعم رهيب للتتبيله وللفراخ وهي مشويه. طبعا بنحط كده قد ربع كوبايه زيت، و هنضربهم بقى في الكبه. وطبعا الملح التحديقه اللي انت عايزاها زي ما انتم شايفين كده. تعملوا المكونات دي في التتبيله هتخلي لك الشوي في حته تانية. وانا عايزه اقول لكم ان الصوص بتاع اللي انتم شفتوه في الازازه وانا بنزله ده اختياري، ممكن ما تحطيهوش وتكتفي بالفلفل، معلقه الفلفل الاسود، معلقه البابريكا والبصل والثوم والطماطم اللي طحناهم، وتكتفي كمان بمعلقه الصويا صوص ومعلقه المستردة زي ما انتم شايفين اهو. ضربتهم في الكبه لما نعمتهم، وهجيب الوراك بقى بروح شايله الجلد كده واروح حاطه تحته زي ما انتم شايفين، عشان ادخل في التشريحه اللي انا كنت عاملاها. انا مشرحه كده الوراك من تحت الجلد، ما تشرحهاش من فوق الجلد عشان لما هتشويها هتكش ومش يعني شكلها مش هيبقى حلو. فانا بفضل ان الجلده تفضل سليمه، واشرح اللحمه من تحتها كده ونحط التتبيله زي ما انت شايفه كده. تبليها كويس قوي قوي، ولو انت عايزه تفرزيها على كده فرزيها وقت ما تحبي تشويها. بس قبل ما تفرزيها نصيحه، مثلا سيبها 2 3 في التتبيله، وبعد كده عشان تشرب بس من اللحم بتاع الفراخ، يشرب من التتبيله كويس. بعد كده حطها في كيس او في علبه وشيليها في الفريزر. لو هتسويها على طول خلاص هتبيت، ممكن تسيبها 3 4 5 ساعات، ويستحسن تعملها من بالليل لتاني يوم تبيتها في التتبيله، او الصبح بدري واخر النهار لما تيجي بقى وقت الغدا تشويها. المهم سيبها وقت طويل عشان تشرب من التتبيله زي ما انتم شايفين كده بقى. جيت بقى واحنا هنشويها، فبنت قالت لي يا ماما الوراك كبيره قوي، احنا هنشوي على الفحم بس عشان تستوي كويس بقى هنقطعها الدبابيس لوحدها والصفح لوحدها، عشان طبعا تسريع عمليه الشوي وما تاخدش
ياخدش منك ايه فحم كتير ووقت كتير في الشوي. زي ما انتم شايفين كده قطعنا ايه الدبابيس لوحدها والصفح لوحدها. عشان كده بقولك هنا بقى انا حطيت حته فحم على النار عشان ايه نولع الفحم اللي هنشوي عليه. عشان كده بقول لك لو انت عايزه تعملي التتبيله دي في دبابيس بس، صفح الوراك بس، الوراك على بعضها، الفرخه كامله، زي ما انت عايزه اعملي. المهم هنا بقى بعد ما الفحمه ولعت كده حطيتها مع بقيه الفحم، ولعنا عليها وسبت الفحم. او بصوا بعد ما ولع حطيت الشبكه دي اللي هي بتتفتح كده، وحطيت عليها بقى هالرص الفراخ. فطبعا عشان تستوي كويس قوي واللحم، لان الوراك حجمها كبير والدبابيس عامه كده حجمها كبير، فبقيت ايه ننغزها كده بالسكينه عشان تستوي كويس. نرص بقى كده على الشبكه دي، رصي كده الوراك كلها. حتى لو انت عامله الفرخه صحيحه ومفتوحه كده من الظهر، تقدري تفرديها كده وتضغطي عليها الفرده الثانيه بتاعت الشبكه دي وتحطيها زي ما انتم شايفين كده. ولا حطيناها على الفرن، وبصوا بعد شويه ابتدت اهي تاخد لون وابتدت تستوي. انت بقى كل 10 دقايق كده قلبي الشبكه على العين التانية عشان تستوي كويس من الجنبين. لو لسه معايا دلوقتي حبايب قلبي فضلا وليس امرا ما تنسونيش بلايك حلو زيكم، و شيروا الفيديو عشان ناس كتير تشوفه، واعملوا لي لايكات وتعليق حلو ليكم منكم كده عشان تدعموا قناتي والفيديو ينتشر. زي ما انتم شايفين كل 10 دقايق كنا بنقلب كده ايه الفراخ من الجنب ده للجنب ده عشان تستوي. طبعا طلعت ريحه الشوي بقى لما الفراخ نزلت على الفحم كانت ريحتها جميله جدا. وطبعا استوى كويس اهو زي ما انتم شايفين. بصوا طريه وناعمه ومستويه حلو، واخده حقها في السوا رغم ان احنا مسويينها على الفحم عشان انا بس سبتها مده كافيه كده في التتبيله. اللحم شرب منها. كنت انا بقى عامله هنا كفته الحاتي، تقدروا تشوفوا الفيديو، منزله الفيديو اللي قبل ده، تقدروا تشوفوا برضو تتبيله كفتة الحاتي. حاجة فاخر من الاخر. انا كنت عاملاهم هما الاتنين مع بعض، بس طبعا كان هيبقى الفيديو طويل عليكم، وانا عملت ده فيديو لوحده وده لوحده. ما تنسونوش بلايك وسموا الله وصلوا على رسول الله، ومع السلامة.